قبل ما نبدا ما تنساوش بارطاجيو شي commentaire ونبداو على بركة الله. هاد السيدة بقات فيا وبقات فيا بزاف، ماشي غنتعاطف معها ولا سميتو. حنا ولينا في واحد المجتمع، الناس دابا كتلقى مع بنادم واصل 40 عام يا صاحبي ف l'âge ولا فايتها، كيقول لك تندير المستقبل. تاش من المستقبل؟ تاش من المستقبل ديال الاخرة؟ تسير تزوج على راسك. راه بنادم كيبدا بشوي بشوية، راه من لا شيء كيولي شيء، وانت باغي تولي لا شيء من لا شيء. ضروري من المعاناة يا صاحبي، وكيوصلوا الناس. نتوما بغيتو توصلوا بلا سميتو، راه الناس ديال بكري راه الفقر وشنو كتلقاه مزوج ربعه، ما كانش هاد المشكلة. وبنادم الخير موجود، الدريات موجودين، ولات الانوثة اصاحبي بزاف يا صاحبي. الدريه ولات كتوصل 40 عام باقا ما مزوجاش، كتقلب على ومن حقها، او كطلب بالراجل باغا تزوج ومن حقها يا صاحبي. وتفرج حتى الاخر، ما خسرتي والو، تفرج بارطاجي، نبداو عاوتاني على بركة الله. شي ولد الحلال، شي مسكين، شي درويش يسترنا ونستروه. صافي هادشي اللي كطلب. صافي هادشي اللي كاين، باش شي حد يكون معقول. بغيتي خدام ما يكونش خدام، المهم يكون تيوفر لقمة الحلال ليا وليه. المهم انت باغا تعيشي وصافي. صافي. يعني ما تستر، نقولوا الستر راه اي واحد مستور، هيا راه مستور في دار والديه، مستور هذا، ولكن انت بغيتي انسان اللي تكملي معاه حياتك. هي ما يبقاش بنادم بوحدو. عاودي شنو يلقى اللي يكون معاه في الرخاء وفي الشدة. المهم بنادم يكمل دينو. انت كنتي مزوجه اختي كريمة؟ من قبل. عندك شي وليدات؟ عندي بنيه الله يخلي لك مع الزال. بنيه. شحال بنتك، شحال عندها في العمر؟ عندها دابا 20. اللي باغي عندها شي 20 عام. الله يعرف كلشي. عندها 20 عام. 20 عام. وهي معاك ولا كتقرا؟ لا كتقرا، كاينه في مدينة اخرى كتقرا. مزيان، الله يخليها. امين، ويخلي لك معز عليك ويخلي لك ديالك ويستر عليك. ايوا عاودي لنا شوية شنو المواصفات، شنو اللي خلاك تخرجي في هذا ال live هذا مباشر باش تقلبي على فارس الاحلام ديالك؟ عاودي. المهم في هاد l'âge بنادم المهم كيفكر يكمل دينو وهذا وهذا، في هاد الشيء اللي كنشهدو حنا ديال العزوف عن الزواج، وكاينين مشاكل وكاينين سميتو. المهم ما كرهناش نعاودو التجربة ونتشاركوا الحلم ديالنا مع الناس كاملين. ربما نلقاو شي ارمل عنده يتامى، ما كاينش مانع، مطلق بحالنا. المهم يقدر تلقاي حتى شي ولد هي يكون ارمل. المهم راه كاينين ولاد الناس. ايوا الهلا يحشمنا. المهم انت عم طلق بنت راه خرط العالم هذا كله داير جريمة. راه كاع الناس، راه كاين اللي مطلق وكاين تزوجات شاب وعايشة هي وياه مزيان، وكاين اللي كبر منها في العمر، كاين اللي كبر منها، كاين اللي هي كبر منه، والناس عايشين. ايوا نتمناو خير، نتمناو خير ان شاء الله. صافي غا انت عندك 41 عام ولا بغيتيه يكون شارف ولا بغيتي، راه كاينين ولاد الناس. ايوا الهلا يحشمنا، نتمناو خير ان شاء الله. الله يدير الحل. الى الناس تفاهمت بنت مع واحد واخا يكون كبر منها، راه كيكون تفاهم، وكيكون عاوتاني كاين البنت اللي كتزوج هي كبر من الدري كيكون تفاهم. ايوا الهلا يحشمنا، الله يجيبنا في الصواب اختي. امين يا رب العالمين. الناس هنا في les commentaires كيقول لك باغي نتزوج، وكيقول لك باغي يتزوج. شنو كدير اختي كريمة في خدمتك؟ دابا حاليا جالسة، كنت كنخدم هكا في ال ménage ولا سميتو، دابا جالسة. الاخت كريمة كطالب وكتخرج بوجه مكشوف، كطالب كتقول لك باغا ولد ناس اللي يسترها وتسترو وتكمل مع حياتها، سواء كان اعزب، سواء كان مطلق، سواء كان ارمل، ما عندهاش هي مشكل. المهم هي تكمل حياتها والقدام هي وياه ويعيشوا مزيان. انت كطالب يكون خدام، شنو الشروط ديالك؟ المهم تكون بنادم يعيش، المهم مستور والسلام. نفرض جا واحد قال لك باغي يتزوج بك ما خدامش، شنو غديري؟ كي غديري تعيشي السعادة انت وهاد السيد؟ المهم يكون خدام على قد الحال، يوفر لنا لقمة العيش الحلال ليا وليه. يعني راه صعيبة باش يعني غيكون مشاكل ليك وليه. بصح داكشي اللي كاين. يعني حنا ماشي كنقولوا واحد الانسان ما خدامش راه ماشي ما مزيانش ولا شي حاجة. الله يسر الامور للجميع. ولاد الناس ظريفين وزوينين وشادين طريق الله، والمشكل ديالهم ما خدامينش، ولكن. باش ينوض انسان يتزوج وهو ما خدامش، راه ثاني مشكل اخر. مشكلة اخرى، كتزيدي يعني معاك كيجبدوا ضحايا مشاكل. ومشاكل اخرى. كيجبدوا مشاكل أخرى. بصح. يعني انت دابا بغيتي الراجل يكون خدام وماشي كتفكري في يكون لاباس عليه؟ لا، غير يكون على قد الحال. على قد الحال. على قد الحال. ان شاء الله. الله يرحم والديك اختي. ها انتم كما كتشوفوا مشاهدينا، كريمة ما كتشرطش، كنقول لكم بغات ولد الناس، ولد الحلال اللي يوقف معاها ويسترها وتسترو وتهزو ويهزها وتكمل مع حياتها. قبلني كما انا ونقبلو كما هو. ياك داك الشيء اختي؟ على السراء والضراء وفي طريق الله. يعني قليل اللي كتلقى عيالات هكا بنات كيطالبوا، باش ما كيطالبوش شي حاجة خياليه. يعني تبارك الله كما كعرفتي دابا ولا الدراري مساكن ولا خايفين من الزواج. البنات ولاو خايفين من الزواج. ولا لا حشمنا الزواج والحرط راه بالنية. لا لا. ياك؟ واش غديري؟ الصبر وصافي، الله يصوب. الصبر صبر جميل. يعني كتفكري مازال تولدي وليداتك مع الا قسم الله ما كرهناش، الا قسم الله ما كرهناش. شكون اللي يكره الحلم ديال الامومه؟ راه احسن ما كاين في الحياة هو حلم الامومه. قولي شنو الرسالة ديالك، شنو كطلبي قولي شنو بغيتي. بغينا شي ولد الحلال يسترنا ويقبلنا بعيبنا ونقبلوه بعيبو ونتسترو في طريق الله. وتصبري معاه ويصبر. يكملني ونكملو، الكمال لله وحده، حيت لكل الاشياء اذا ما تمت نقصو. يعني تعاونوا على الزمان. هادشي اللي كاين. خرجي تخدمي وخرجي خدم وتعاونوا. ماشي مشكل، المهم غير بنادم يعيش مستور. يعيش مستور. يعيش مستور ويلقى الرفقه، ما يبقاش بنادم بوحدو. هانتوما كما كتشوفوا مشاهدي متتبع قناة شوف تيفي، حنا راه حطينا الرقم ديال كريمه، اللي كان باغي المعقول وباغي الحلال يتصل بكريمه ما يتفلاش، لانه السيدة مسكينه معقولة وماشي ديال التفليات. الله يجازيكم كل خير، ديروها اختكم، ديروها وجزاك ودي. بنتكم، ديروها مرتكم، ولكن ما تتفلاوش عليها. الله يسهل عليكم. راه الرقم ديالها محطوط في ال live. كنتمنى.